طبعا مع اقتراب شهر رمضان 2025، كل سنه وحضراتكم طيبين ويعيد عليكم وعلينا الايام بالف خير يا رب. كل صانع محتوى على منصه اليوتيوب بيبقى عايز ان هو يستغل شهر رمضان ان هو يزود مشاهداته ايا كان ايه هو المحتوى بتاعه، ولكن الناس اللي بتدور تحديدا على زياده مشاهداتها في خلال شهر رمضان وهي اصحاب قنوات الطبخ. وعشان كده النهارده انا جاي اتكلم معاكم عن شويه نصايح، والنصايح دي هتكون موجهه لاصحاب قنوات الطبخ عشان يقدروا ان هم يزودوا مشاهداتهم خلال شهر رمضان. لان خلينا عارفين ان شهر رمضان عموما بيبقى قنوات الطبخ تحديدا بيبقى عليها بحث كبير جدا، وبتبقى فيه ترندات كتيره جدا في المحتوى بتاعها. ممكن اي ست بيت تبقى عايزه ان هي تدور على وصفه جديده، ممكن اي واحده ست لسه مثلا متجوزه بتبقى عايزه ان هي تعمل وصفه جديده او تاخد خبره عموما في الاكلات اللي هي المفروض تعملها. فكل ده بيخلي ان البحث على قنوات الطبخ تحديدا بيبقى عالي خلال شهر رمضان. فهتكلم النهارده معاكم عن شويه نصايح لو قدرتوا ان انتوا تستغلوا النصايح دي. حرفيا في قنوات كتيره جدا من قنوات الطبخ هتبدا ان هي تظهر خلال الشهر ده وهتحقق نجاح بشكل كبير جدا. اول حاجه، انت كصاحبه قناه طبخ لازم تهتمي بالقناه بتاعتك خلال شهر رمضان، ولازم انك تبقي مواكبه الترندات اللي بتحصل، ولازم يبقى عندك على قناتك او تعملي على قناتك بمعنى اصح حاجات خاصه بشهر رمضان، من الحلويات للاكلات السريعه للاكلات الصحيه لوصفات مثلا للعزومات. لكل الكلام ده انت لازم ان انت تبقي بتعمليه بشكل مستمر، ولازم انك تكوني بتعرضيه على قناتك بشكل مستمر. خصوصا الحته بتاعه الحلويات. ليه بتكلم عن الحلويات تحديدا؟ بتكلم عن الحلويات تحديدا لان احنا كل سنه او بقالنا كذا سنه بمعنى اصح بيبقى في ترند معين في الحلويات بيبدا ان هو يظهر خلال الشهر الكريم. فانت لو قدرتي انك تستغلي الترند ده وقدرتي انك تعملي الوصفه الترنديه دي، هتبداي ان انت تظهري في محركات البحث وهتبداي انك تظهري في الاقتراحات بشكل كويس جدا. نيجي ندخل دلوقتي على الجزء اللي هو بتاع المشروبات. لازم ان انت برضو تعملي، مش بقول لك تتجهي للاكل وبس ولا تتجهي للحلويات وبس، لا انت كمان تعملي وصفات للمشروبات، حتى ولو الفيديو يكون مدته قليله مفيش اي مشكله تماما. ولكن برضو لازم انك تهتمي بان جزء المشروبات لازم ان هو يبقى موجود على القناه بتاعتك بشكل دائم. ندخل على وصفات السحور. لازم انك تعملي وصفات للسحور، يعني ما تهتميش بالجزء بتاع الفطار بس، ولا تهتمي بالجزء بتاع المشروبات بس، ولا تهتمي بالجزء بتاع الحلويات بس، لا انت كمان تهتمي للوصفات السريعه بتاعه السحور. لازم انك تعمليها. فكده انت تقدري انك بدل ما تعملي مثلا فيديو في اليوم، لا انت ممكن تعملي فيديوهين في اليوم، او ممكن بمعنى اصح كل يوم تبداي انك تعملي وصفه مختلفه. فدايما خليكي جاهزه بالافكار الجديده، سواء الفكره دي فكره فطار، سواء الفكره دي فكره عزومه، سواء الفكره دي فكره مشروب معين، سواء الفكره دي فكره حلويات معينه، سواء الفكره دي فكره تحضير سحور سريع. كل ده انت لازم تعمليه في الشهر الكريم، وكل ده انت لازم تعمليه على قناتك بشكل مستمر. لان انت لو ما بداتيش انك تظهري من الفيديو الاولاني هتظهري من الفيديو الثاني. بس اهم حاجه انك تكوني شغاله بشكل مستمر عشان تبداي ان انت تظهري في الاقتراحات وتبداي ان انت تظهري في محركات البحث. وبشكل تلقائي لو انت بداتي انك تظهري في محركات البحث وبداتي انك تظهري في الاقتراحات، فبالتالي انت كده وصلتي لعدد اكبر من المشاهدين. لان ممكن المشاهد يشوف قناتك اول مره عن طريق وصفه معينه انت مقدماها، فلو اقتنع بيكي واقتنع بالحاجه اللي انت بتقدميها هيبدا ان هو يشترك في قناتك ويتابعك بشكل مستمر، وتوصلي كمان من خلاله لاكبر عدد ممكن من الناس. الحاجه الثانيه اللي انت لازم تهتمي بيها برضو بشكل كويس جدا وهي العنوان والصوره المصغره. وخلينا عارفين ان العنوان والصوره المصغره هم دول اول حاجتين بيقع عليهم عين المشاهد، سواء في البحث او في الظهور في الصفحه الرئيسيه على منصه اليوتيوب او حتى في الظهور في الاقتراحات. فلو قدرت انك تشدي عين المشاهد من خلال الصوره المصغره ومن خلال عنوان الفيديو، فكده انت قدرت برضو ان انت تجيبي اكبر عدد ممكن من المشاهدين. خصوصا لو الصوره المصغره بتاعتك دي فيها عوامل من عوامل الجذب. ايه هي عوامل من عوامل الجذب؟ يعني مثلا اسرع طريقه لتحضير الكنافه الرمضانيه. كده انت اصلا ربطتي كلمه رمضان او كلمه رمضانيه بالشهر الكريم او بالحاجه اللي المشاهد بيبحث عنها او الحاجه اللي المشاهد بيدور عليها. افضل وصفات لحلويات رمضان. كده برضو انت ربطتي الحاجه اللي انت بتعمليها بشهر رمضان او بالحاجه اللي انت بتقدميها في رمضان. ويا سلام بقى لو قدرتي انك تربطي كلمه رمضان دي ب 2025. كده اللي هيبدا ان هو يشوفك هيبدا ان هو يعرف ان انت الحاجه دي بتقدميها بشكل جديد، او الحاجه دي انت عاملاها السنه دي مش مثلا عاملاها من السنه اللي فاتت. فان احنا نحط كلمه رمضان سواء في الصوره المصغره سواء في العنوان، وان احنا نربطه كمان ب 2025، ده هيعلي فرصه ظهورك اكتر. لان المشاهد كده لما يبدا ان هو يشوفك حتى قبل ما يدخل عليكي هيعرف ان انت الوصفه اللي انت عاملاها دي عاملاها خلال السنه دي، مش عاملاها مثلا من قبل كده. فهيبدا ان هو يدخل عندك ويبدا ان هو يتفرج عليكي. يعني بمعنى اصح تخلي العنوان وتخلي الصوره المصغره بيوحي بالمضمون وفي نفس الوقت يجذب ويشد عين المشاهد. الحاجه رقم 3 اللي انت برضو كصاحبه قناه طبخ اجباري عليكي انك تعمليها، وهي انك لازم تتفاعلي مع جمهورك بشكل مستمر، سواء عن طريق التعليقات او عن طريق قسم المنتدى. وقسم المنتدى كمان اهم من التعليقات، او الاثنين بمعنى اصح بيكملوا بعض. ممكن عند قسم المنتدى تشاركي مع الجمهور بتاعك الافكار اللي هم حابين ان هم يشوفوها او الوصفات اللي هم حابين يشوفوها في القناه بتاعتك، وتقدري من خلال الوصفات اللي تجيلك من خلال قسم المنتدى او اللي المشاهد عايز يشوفها في قناتك تقدري ان انت تقدمها له. ساعتها برضو الفيديو بتاعك هيجيب مشاهدات. تقدري كمان من خلال التعليقات بتاعتك
بتاعتك ممكن يكون حد بيطلب منك وصفه معينه، ممكن يكون حد بيطلب منك طريقه عمل حاجه معينه، تقدري برضو ان انت تعملها له. كده انت اتفاعلتي مع الجمهور، وفي نفس الوقت كمان انت اكتسبتي افكار فيديوهات تقدري انك تعمليها في الشهر الكريم من خلال التعليقات ومن خلال قسم المنتدى. ممكن مثلا ان انت تاخدي صوره الوصفه دي وتقدري ان انت تشاركيها على قسم المنتدى وتقولي للمشاهدين او تقولي للمتابعين عندك في قناتك جربوا الوصفه دي وقولوا لي رايكم او شاركوني رايكم. كده انت برضو بتزودي التفاعل على القناه بتاعتك من خلال قسم المنتدى ومن خلال برضو التفاعل على الفيديو، لان ممكن برضو اي واحده ست بيت لو المنتدى بتاعك ظهر لها وهي لسه اصلا ما تعرفكيش ودخلت على الوصفه بتاعتك وبدات ان هي تشوفها وبدات ان هي تقتنع بيها، ممكن دي تجيب لها فكره اصلا تعملها في بيتها. فاللي عايز اقوله لك من الموضوع كله ان الموضوع كله بيكمل بعضه، يعني بمعنى اصح ان انت تقدمي الوصفات او تقدمي الاكلات او تقدمي الحلويات او المشروبات او تخلي المتابعين عندك يقدروا ان هم يقدموا وصفه معينه او يجربوا وصفه معينه انت عملتيها. كل ده بيكمل بعضه وكل ده بيزود التفاعل على القناه بتاعتك بشكل كبير جدا، لان زي ما قلت برضه في اول الفيديو ان قنوات الطبخ خلال شهر رمضان بيبقى عليها بحث بشكل كبير جدا وبتبدا ان هي تظهر بشكل كبير جدا، لان انت لو ما ظهرتيش للمشاهد من خلال البحث او من خلال الاقتراحات ممكن ان انت تظهري له من خلال قسم المنتدى، ولو ظهرتي له من خلال قسم المنتدى وبدا ان هو يدخل على قناتك ولقى ان انت عامله فعلا وصفات حلوه وعامله وصفات تقدر ان هي اي ست بيت تستغلها في البيت عندها، ساعتها هتقدر ان هي تتابعك بشكل مستمر وهتبقى متابعه دائمه معاكي. يعني مش هتبقى متابعه ليكي في شهر رمضان بس، لا هيبقى متابع دائم سواء في شهر رمضان او بره حتى شهر رمضان. الحاجه اللي بعد كده وهي التميز في مطبخك. يعني ايه التميز في مطبخك؟ يعني بمعنى اصح ممكن ان انت تحطي ديكور معين للمطبخ بتاعك يبقى ديكور للشهر الكريم، اي زينه مثلا ممكن ان انت تعلقيها في المطبخ عندك وتبقى ظاهره في الكادر وانت بتصوري، ساعتها برضو كل ده بيشد عين المشاهد او بمعنى اصح بيحلي عين المشاهد وهو بيتفرج على الفيديو. فان انت تهتمي بالحاجات الصغيره دي بتبقى حاجات مهمه، ممكن ان هي تكون تافهه لبعض الناس ولكن الموضوع ده مش صح والله اطلاقا. الحاجات دي فعلا بتحلي عين المشاهد وهو بيتفرج، بيبقى بيتفرج وهو مستمتع. حتى لو حطيتي مثلا في المطبخ عندك حطيتي فانوس صغير مفيش اي مشكله، حطيتي مثلا مفرش معين او حطيتي زينه معينه، كل ده بيحلي عين المشاهد وهو بيتفرج على الفيديو، هيبقى قاعد بيتفرج عليكي وقاعد بيتفرج على الوصفه وهو حرفيا قاعد مستمتع. فحاولي ان انت تهتمي بالنقطه دي لان النقطه دي برضو عليها عامل كبير جدا. الحاجه اللي بعد كده ودي تقدري انك تسوقي من خلالها الفيديوهات بتاعتك او تروجي من خلالها للفيديوهات بتاعتك وفي نفس الوقت كمان تجيبي افكار للقناه بتاعتك. طب ايه هي الحاجه دي؟ الحاجه دي وهي انك تقدري انك تسوقي للفيديوهات بتاعتك من خلال مجموعات الطبخ اللي موجوده على السوشيال ميديا، زي مثلا الفيسبوك، زي تويتر، زي الانستجرام. في مجموعات من المجموعات دي بتقدر ان هي تنزل اصلا وصفات بشكل مستمر. يعني انت ممكن تدخلي على اي مجموعه من المجموعات دي تلاقي ان في حد عامل وصفه انت ما عملتهاش، تقدري انك تاخدي الوصفه تعمليها باسلوبك وبتعمليها بطريقتك وتعمليها بطريقه تقديمك وبمونتاجك وبالهيئه اللي انت اصلا عاملاها للمطبخ بتاعك، فتقدري ان انت كده جبتي فكره فيديو وفي نفس الوقت تقدري انك تنشري الوصفات بتاعتك من خلال مجموعات الطبخ دي. لان زي برضو ما البحث بيكون عالي في يوتيوب على قنوات الطبخ، لا كمان في الفيسبوك بيبقى البحث عالي جدا على قنوات الطبخ، فممكن الوصفه بتاعتك المشاهد اصلا يعرفها من خلال الفيسبوك فيقدر ان هو يجي لك على اليوتيوب بشكل طبيعي خالص. فحاولي انك تشاركي الفيديوهات دي على المجموعات اللي هي بتاعه الطبخ اللي هي بتبقى موجوده على السوشيال ميديا، لان ده هيفرق معاكي بشكل كبير جدا، خصوصا لو الوصفه اصلا بتاعتك وصفه مميزه او الطريقه اللي انت مقدماها بيها طريقه مميزه، ده برضه هيفرق معاكي وهيفرق مع قناتك بشكل كويس جدا. وحاولي انك تهتمي بالموضوع ده لان زي ما احنا عارفين برضه ان الفيسبوك انتشاره بيبقى اسرع شويه من اليوتيوب، فانت كده تبقى عملتي اللي عليكي في اليوتيوب وكمان عملتي اللي عليكي في الفيسبوك، فالمشاهد اللي هو مش هيشوفك من هنا هيقدر ان هو يوصل لك من هنا بشكل طبيعي خالص. وعلى فكره برضه عملت فيديو هسيبه لك في شاشه النهايه، تقدري انك تشاركي الفيديوهات بتاعه اليوتيوب على الفيسبوك بحيث ان المشاهد يقدر ان هو يدخل على قناتك ويتفاعل مع قناتك سواء بالاشتراك او باللايك او بالكومنت بدون اي مشاكل خالص. هو موقع بس كده بيقدر ان هو يحول الرابط بحيث انه يخلي المشاهد يدخل على طول على القناه بدون ما يطلب منه اي اجراء وبدون ما يطلب منه تسجيل دخول او اي حاجه من دي. فانصحك تروحي تتفرجي عليه عشان لو عايزه انك تشاركي الفيديوهات بتاعتك على الفيسبوك تقدري ان انت تشاركيها بشكل طبيعي خالص. الحاجه رقم 5 ودي حاجه انا كنت اتكلمت عليها في اول الفيديو بس انا هعرفك فيها برضو بعض حاجات، وهي ان انت لازم تكوني مستغله للترندات الرمضانيه. يعني ايه مستغله للترندات الرمضانيه؟ يعني بغض النظر ان في كل سنه بيظهر ترند معين في الحلويات، لا في كمان بتبقى ترندات معينه بتبدا تظهر اللي هي مثلا وصفات سريعه للسحور، وصفات خفيفه للافطار، مشروب مثلا طالع مطرقع جديد او اي حاجه، فلازم انت تكوني متابعه بشكل مستمر. وغير انك تكوني متابعه بشكل مستمر انت لازم واجباري وضروري عليكي انك لازم تعملي الموضوع ده ولازم انك تقدمي الحاجات دي. يعني خليكي دايما جزء من الترند اللي بيحصل، لان الترند لما بيجي بيحصل ناس كتيره جدا بتبدا ان هي تبحث عليه. طيب انت دلوقتي واحده عملتي الترند ده، واحده جيتي قدمتي الترند ده ايا كان ايه هو، بس هو ترند خاص برمضان، فانت جيتي قدمتي الترند ده، اصبح كده ان اللي هي هيبحث على الترند ده فرصه ظهورك له هتبقى
من 98 ل 100%، لان ممكن المشاهد يشوف فيديو، يشوف 2، يشوف 3، يشوف 4 عادي جدا بدون اي مشاكل. ممكن انت في خلال الفيديوهات اللي هو بيشوفها دي يبدا ان الفيديو بتاعك يظهر له، هيبدا ان هو برضه يتفرج عليكي، لان موضوع الترندات تحديدا اللي بيظهر في شهر رمضان بيهم عدد كبير جدا من الجمهور، وبيهم عدد كبير جدا تحديدا من ستات البيوت، فخليكي دايما جزء من الترند ده. ففي النهايه شهر رمضان هو شهر ممكن يوسع القاعده الجماهيريه بتاعتك في قناتك، ممكن ان هو يوصلك لعدد كبير جدا من الناس، ممكن ان هو يخلي القناه بتاعتك تتنقل في جزء تاني خالص، او تتنقل في حته تانيه خالص، او انت تتنقلي بيها لحته تانيه خالص، ويبدا ان يجيلك عليها مشتركين، يبدا ان يجيلك عليها مشاهدات، تبدا ان انت توسعي قاعده جماهيريه، تبدا ان قناتك تظهر اصلا الناس، والناس تعرفك من خلال الحاجه اللي انت بتقدميها جوه القناه بتاعتك. فحاولي انك تخليكي مميزه، حاولي انك تتفاعلي مع جمهورك بشكل مستمر، حاولي ان انت تقدمي حتى وصفات جديده، لان ممكن الترند انت اللي تعمليه. يعني ممكن انت حتى ما تاخديش وصفات للترند او ما تواكبيش الترند اللي حاصل، لا ممكن الترند يكون عندك انت، ممكن انت من خلال وصفه جديده انت تعمليها يبقى كده انت عملت ترند معين، وساعتها انت لو قدرت تمسكي الحته دي فرصه ظهورك هتبقى عاليه بشكل كبير قوي. لو اهتميتي بكل حاجه انا جيت قلتها جوه الفيديو، شوفي بعد رمضان قناتك ممكن ان هي توصل لفين. لايك وشيرك وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.